امجن الممثلة التلفازه المغربيه. لاباس. شنو ظهر لك انت في راويه؟ كي كيجيك التمثيل ديالها؟ ما غير عذرني تحرجني وصافي، ما كنتفرجش. كيفاش ما كتفرجيش؟ واش لاله راويه اللي المغرب كله تقول لي لاله انت ما كنعرفهاش. لاله راويه، كيفاش كتشوفي فاتي جمالي؟ اش قلتي كدير؟ هي ممثلة وتغني وتمثل باقتدار، من الفنانات اللي معروفة هي باقتدار، يعني تجيد التمثيل والغناء. باقتدار. فين هي la prod؟ لاش la prod؟ لا، وهذا كيهز علينا في ايدو. انا هنا نخلي لي ضربو. خدمتي في اعمال. والله العشابه ديما ما عرفتش الضحك بالرب. انا بعدا من الممثل اللي كان كيخلعني في الصغر. سير على قضيتك بالتفصيل. لواحد الجمهور اللي سول سؤال نعطيه فرصة انه يتصور مع راويه مثلا. لا، انا مالي قرد. الله يترى مع هاد العشابه هذا شي نهار غياكلها والله. كياكل اتاي وكيدوزو مع الخبز. يا نسولك وجاوبني بصراحة، علاش كليتي ديال البطبوطات؟ خليت لك جوج ديال الطروفه ديال البيتزا وثلاثة ديال البطبوطات، علاش كليتيهم؟ علاش تاكل فيهم السم؟ عمرني ما نبقى نطيب لك. غادي نسول. الجغاديد ماشي السم هذا. الضحكة ويتي ويتي ويتي. ماما. اها الهربه. ماما فيا الحرارة بزاف، ديرني في البانيو. الله يحفظ ماما تعوتة، ديرني في البانيو. ماما. شنو قال؟ ماما فيا الحرارة بزاف، ديرني في البانيو. سمع سمع. الله يحفظ ماما تعوتة، ديرني في الله يحفظك امام العتروسه. انا ما سمعتش، اللي يعرف يكتب لي اخوان في les commentaires. انا سمعت غير العتروسه. صحاب كيكبروا بصحابهم قدام الناس. انا تليفون ايفون 14 واش تردي المولاه ولا لا؟ ردوا لي اش بندير به اخويا؟ متاكد ويلي الدو ديال بنادم حنا ما حشوماش. وراه اخويا النية ديالي هي هادي اخويا، انا نقول لك ما نديش لبنادم ما نديش لبنادم. حمزة قريب ولا لا ردوك. بقاش شي كون ما ضحكش انا عرفو غيردوا المولاه، ولكن فاش ضحك والله لا ردوا ليه. راه باينة. عملت الشبه اللي دار صاحبو راه باينة. ما نشريش انا العجوزيات رحت شي. والو تحكم بالثقل، واش البليغة عندها بليغة 44. واش في عمرك ما ضحك. اللي كاع مي الحاج لصقتي ليه راه ما فاهم والو، غير كيضحك حتى هو مسكين. خليه يضحك مع هاد البلد السعيدة. السلام اخوت، عفاكم تعاونوا مع اختي راه عندها اعاقه ديال تحوال العينين. هانتوما هاي شوفي، هاي الكاميرا، شوفوا مسكينه، حاولي عينك تا. شوفوا مسكينه، شوفوا شوفوا صافي. ما شحال يعطيونا؟ ما شحال يعطيونا اسراء؟ انت زيدي هذا الفيديو الثاني زعما جبتي خوك معوق. السلام. ديال تيك توك دابا تلقى شي واحد دابا ضحكاتو شي سعودي ولا شي واحد تلقى دابا عطاها كيبداو غير بالضحك، هما راه عارفين هادشي، ولكن راه ملائكة مقبولة مقتنعة على ما ندير والو. قال لينا شي صاحبك سميتو بدر. اجا وليدي تبعني. بلاتي عشيرتي نشوف بدر هو هذا. ويني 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 وكي جاك بدر، ولكن هذا بدر وكيما يكون بوعو. الله يرضي بك سير. بدر هو بوعو، وبوعو هو بدر. الحمد لله الذي نجانا واغرق اموالي الفلوس. يا صحاب الفلوس مشيتو فيها. الحمد لله فاش نجيت انا. بلونكو ديال بحال بلونكو. ها ها ها. السلام عليكم الاخوان، ها انتم هاد المنحله هنا ما الناس باغيين يبيعوا هاد الصنادق ديال النحل. شي واحد لا خاصة شي حاجة مرحبا. شو هو النحل كيدور عليا. عرفتوا الاخوان، ملي يلاه جيت قربت حدا المحل برونكو. هي تعطيني واحد الوحدة للعين ما عضتني. ها هو انا نلبس هاد اللبسه، ولكن واخا تا هكاك راه العضه ديالو شفاء. والسلام عليكم. ايوا شتي ربي شهر شي واحد، حمد الله صاحبي، حمد الله. برونكو. لا والو، غير دابا الوالدة صيفطتني عند المكي باش نشوف واش عنده الحليب. عندي الحليب وعندي اللبن وعندي لباني وعندي كعب غزال. ها معلم، انت شتي كعب غزال؟ تجيك في الراس ان شاء الله. الموتش خلي بنادم، راه كعب الغزال هو هذا. كعب الغزال ديال 2001. انت كنطيح عليهم الضبابه، غادي دابا تشوف كعب الغزال ديال 2026. السلام عليكم.